ذكرى سماتك تدري سايرن براينك اتدم حبيسن براي قطن نزم ساخا سغاي مكاتر عطم تيسواب اتبسمم زمص سمي طرايمبر زبلك حدرو ناي سب سورا حلاو سراورم نتم سفكرو هولا سريرو سمنا غدا حرفان زوررم بدلوم بقطان بكم سورم حدرو ستتخلى زنكي عبدمن عصمتي مسألة دخيلك سحلفك يا وليتي سكيرك بلو معلتي ملتي احتراز مرقت بجنكي كي تبدل كي تخون فكي تواي خازعتك عدكي نتم زماما قونا بسم قويرهم بزي ما يحطات فدريرهم زم صوا من غاغاز يسيرهم نسخار ما خون كاولاد مدرهم عبيت وزبلكا مستوحل حضرهم بوقتا اكاوح ندارن ايتنبا متكن عدو علي سلما حضروا بلاي تكما اي تسبر انت نوعيكا كما تعطر حدراغن كتحطب كي تزبر ابا يازلا تحدري زنكيس كتخلا مدري بدم رحات تفطر بحري الف على استخفل عمري بواغو استرخبت فقري حضروا عخر من قاتلني نحق زوط اجمتفلي ودي سوا انك محاورو صري اغلي ودي وحلالو حضروا ولو ودو رزين حضر بالزبانو انت ازاي واين حضروا ما انت